بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، الله نور على نور. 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 الله نور السماوات والأرض،
الله نور على نور الله نور السماوات والأرض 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 الله نور على نور الله نور السماوات والأرض
الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله نور على نور الله نور السماوات والأرض الله